أهلا وسهلا فيكم. اليوم رح أحضر معاكم دجاج سويت أند ساور على الطريقة الصينية. جربوها ورح تلاقوا إنها بتطلع أحلى من اللي بتتقدم في المطاعم ورح تحبوها كتير. حتى نعمل وصفتنا أول إشي بدنا نحضر الدجاج. بنحتاج 500 جرام من صدور الدجاج المقطعة بهذا الشكل مكعبات، وممكن إنكم تستعملوا أفخاذ الدجاج المخلية لو بتحبوا. بنحتاج لنص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، 3 معالق كبار من الطحين، معلقتين كبار من النشا، معلقتين كبار من الصويا صوص، ومعلقتين كبار من المي. أول شي رح نضيف الفلفل الأسود على الدجاج، الصويا صوص، وممكن انه نضيف رشة ملح لكن الصويا صوص فيها ملوحة كافية. بنضيف الطحين، بنضيف النشا والبيكنج باودر، وبعدين بنقلب كل المكونات هاي مع بعض. بنضيف المي وبنكمل عملية التقليب حتى يتمازجوا كلهم مع بعض ويصيروا عنا بهذا الشكل. رح نتركها ترتاح 20 دقيقة. بعد 20 دقيقة رح نقلي قطع الدجاج في زيت غزير ساخن، ولازم نضيف الدجاج بشكل تدريجي حتى ما يبرد معانا الزيت ويمتص الدجاج كمية من الزيت. احنا بدنا اياه يكون مقرمش من برا وطري من جوا ومستوي. بعد ما تحمر الدجاج من الجهة الأولى اللي حطيناها عليه، هلأ بنقلب قطع الدجاج حتى تستوي من الجهة الثانية. هو ما بيحتاج معانا لوقت كتير طويل، رح يستوي بسرعة، وبعدين بنقيمه من الزيت. لتحضير الصوص بنحتاج 4 معالق كبيرة من الكاتشب، 3 معالق كبيرة من السكر، 3 معالق كبيرة من الخل، وملعقتين كبار من الصويا صوص. أما بالنسبة للخضار فأنا جهزت جزر قطعته بشكل جوليان رفيع، فلفل ألوان مقطع مكعبات، وبصلة متوسطة مقطعة مكعبات. نحتاج لمعلقة كبيرة من زيت السمسم، ومعلقة كبيرة من زيت الطهي، معلقة صغيرة من الزنجبيل المفروم، ومعلقة صغيرة من الثوم المفروم، وسمسم محمص للتزيين. لو مش متوفر عنا زيت السمسم ممكن نستعمل بداله زيت الطبخ، لكن في المأكولات الصينية بيستعملوا زيت السمسم لإضافة النكهة. لتحضير الصوص رح نضيف أول شي السكر، الكاتشب، الصويا صوص، والخل، وبعدين رح نقلب كل المكونات مع بعض حتى يدوب السكر وتمتزج مع بعضها. في طنجرة على النار رح نضيف زيت الطهي وزيت السمسم، بنضيف البصل، بنقلب البصل مع الزيت. نستمر بعملية التقليب حتى نحس انه البصل صار لونه شوي شفاف. رح نضيف عليه الزنجبيل والثوم، وبنستمر في عملية التقليب.
بنضيف الجزر لأنه طبعا بيحتاج لمدة استواء أكتر من أي خضار تانية، وبنقلبه مع البصل. لما نحس إنه الجزر صار طري بنضيف عليه الفلفل المقطع إلى مكعبات وبنقلبه معاه. وبعد ما استمرينا في التقليب وحسينا إنه المكونات استوت رح نضيف الصوص اللي حضرناه مسبقا ونقلبه مع الخضار. وبس نحس إنه صار كثيف بنضيف الدجاج اللي قليناه كمان مسبقا وبنحركه مع الخضار والصوص لحد ما يمتص الدجاج أو الطبقة الخارجية للدجاج الصوص وتتمازج معه، ونحس إنه الصوص نشف وتشرب مع الدجاج. وبنضيف السمسم في النهاية للتزيين. وصفتنا جهزت لليوم، جربوها وقدموها مع النودلز أو مع الرز الأبيض، وأنا متأكدة إنها رح تعجبكم. شاركونا برأيكم بالتعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.